أطيب كيكة ممكن تسوونها بالبيت، حشوة الكاستر والفراولة، تنفعكم بأعياد الميلاد والمناسبات، والطعم تجنن. تابعوا الفيديو للنهاية ولا تنسونا باللايك والاشتراك. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا عندي بيضتين، ندير فوقهن كوب شكر. هنا عندي تضيفون ظرف فانيلا. هسه نضيف كوب حليب، تضيفون ربع كوب زيت، تضيفون طحين كوبين وربع. هسه اصب الخليط بقالب مدهون. هسه نوديها للفرن على درجة حرارة 180 محمي مسبقا. بعد ما برد الكاستر أضيفه فوق الكريم شانتيه. تضيفون أي فاكهة أنتم تحبوها، موز، فراولة، مانجا. هنا أنا طبعا سقيت هالكيكة بالحليب. وهاي الحركة اختيارية بس تعطيه طعم كلش طيب. نوتيلا تحبون كاكاو تذوبون انتو تسووه. الكيك اللي طحناه محضرة الطعام راح اخليه طبقة من الاعلى، اغطي بيه كل الكيكة.